السلام عليكم. معنا في اللايف اللي ولفتو شاك فوندردي. دونك كل جمعه مع الربعه العشيه تنديروا لايف جديد. اللايف ديال اليوم ان شاء الله غادي نقدموه لكم من شوروم اللي في الرحال المسكيني في حدا لو رون بوان ديال ميرسولطون. دونك معكم بدر محطه، مرحبا بكم. ان شاء الله الهدف من اللايف اليوم نشرحوا لكم ونقربوا منكم واحد لو موديل اللي شحال هذه ما شفتوه معنا في لي لايف، سي لو سكودا كاروك. دونك اليوم غادي نحاولوا نشوفوا دو نيفو دو فينيسيون فيه. غادي نهضروا على لا فينيسيون امبيسيون، غادي نتكلموا كذلك على لا فينيسيون اديسيون سبيسيال. نفكركم كيف ما ديما السلام عليكم. الى عندكم شي تساؤلات ولا بغيتوا كذلك تاخذوا شي موعد في لو سيرفيس ابري فونت. دونك الرقم الهاتف هو 05 20 جوج الاصفار 62 01. دونك 05 20 00 62 01. نفكركم بالمواقيت العمل ديالنا. دونك حنا كنفتحوا كل نهار من 8:30 ديال الصباح حتى ل 7 العشيه، كل نهار من الاثنين حتى للجمعه. دونك دو 8h30 jusqu'à 19h du lundi au vendredi. وبالنسبه لنهار السبت كنستقبلوكم النهار كامل من 9:30 ديال الصباح حتى ل 5:30 العشيه. دونك بوغ لي سامدي 9h30 17h30 en continu. بالنسبه للناس اللي تعذر عليهم يجيو عندنا وسط السيمانه لظروف العمل، مرحبا بكم. السبت كنتسناوكم النهار كامل، الابواب ديالنا مفتوحه في وجهكم. بيان سور كيف ما تتعرفوا سكودا متواجده في عدد من المدن المغربيه. نعاود نفكركم بها. دونك كنتواجدوا في مدينه طنجه، في الرباط، في سلا، في قنيطره، فاس، مكناس، مراكش، اكادير، جديده، اسفي، دار البيضاء. كنتواجدوا في جوج ديال نقط البيع، دو شوروم. دونك عندنا الشوروم اللي كنتواجدوا فيه اللي هو في شارع الرحال المسكيني، وكاين عندنا ان دوزيام شوروم في عين سبع في شارع مولاي سليمان. دونك مرحبا بكم وكنتسناو الزيارات ديالكم. دونك ندخلوا في صلب الموضوع. دونك غادي نتكلموا على سكودا كاروك. كاروك سي فيها اون موتوريزاسيون ديال 2 لتر 143 شيفو avec une boîte de vitesse automatique à 6 rapports. Donc les finitions كلهم c'est des boîtes de vitesse automatiques. وغادي نلقاو فيها 4 ديال لي فينيسيون. دونك لي فينيسيون بربعه نفس الموتور، نفس الشاسي، نفس البوات دو فيتيس، كلهم اوتوماتيك. الفرق اللي غادي نلقاو بين كل وحده سي لي زوبسيون، على حساب لي زوبسيون اللي غادي تبغيو تستعملوا. دونك غادي نلقاو فيها لا فينيسيون امبيسيون، هو لو بروميي نيفو دو فينيسيون. عندنا لا فينيسيون ستيل هي الثانيه، لا فينيسيون اديسيون سبيسيال لا تروازيام. اي اونفان بالنسبه للناس اللي تيبغيو شويه واحد الشكل رياضي، عندنا لا سبورت لاين اللي غادي تليق بالنسبه للناس اللي تيقلبوا على الشكل الرياضي شويه في السياره. اليوم في هذا لو لايف غنتكلموا على لومبيسيون، غنتكلموا على ليديسيون سبيسيال. لافونتاج ديال سكودا اون جينيرال سي لو نيفو دو فينيسيون اللي غادي نلقاو من هذاك لو بروميي نيفو، باسكو غادي تشوفوا معنا تو طالور. غادي نلقاو فيها دي جونطون الومنيوم، غادي نلقاو لو ريغولاتور دو فيتيس مثلا، لو فولون كوير، ليكران تاكتيل، لا كليم، لو رادار دو ستاسيونمون اريير انتيغري. غنلقاو بزاف ديال لي زوبسيون اللي غادي تكتشفوهم معنا تو طالور. خليكم معنا، غادي نحاول نشوف الا كاينين بعض الاسئله نجاوب عليهم قبل ما ندوزو لا بريزونطاسيون ديال لو فييكول. الوغ كيسولونا على لا غارونتي. بالنسبه لا غارونتي عندنا في سكودا سي اون غارونتي دو 3 ans و 100,000 كيلومتر. سي الحزاز رضوان ديسپونيبيليتي دو ستوك sur toutes les finitions. Oui سي رضوان، ستوك في سكودا كاروك موجود. دونك جي مرحبا بك في لو شوروم، كم سا تشوف هاد لي فينيسيون. حنا اوني اوفير غدا اوسي، دونك دومان اون فوز اتون. جي شوف لي فينيسيون ومرحبا. سي فارس علاء قال لنا الصوت. كنتمنى دابا تكون كتسمعني حسن سي علاء. الا عندك شي سؤال خلي لنا رقم الهاتف ديالك باش نتصلوا بك. سي لوكاس قال لنا خاصني طوموبيل بدون تسبيق. مرحبا، كاينين دي كريدي بدون تسبيق. دونك جي غير باش تشوف النوع ديال السياره اللي غادي تناسبك، ونشوفوا معاك لي سيمولاسيون ديال الكريدي. ومرحبا بك سيدي لوكاس.
بون الاسئله كيبقاو يتعاودوا. دونك نتمنى سي امين سليماني 100,000 لا دوري، دونك 100,000 كيلومتر او 3 ans، c'est-à-dire الاولى اللي وصلتي ليها. دونك ندوزو نشوفوا لي فينيسيون اللي تكلمنا عليها. نبداو بلامبيسيون اللي هو لو بروميي نيفو دو فينيسيون، ومن بعد ندوزو ليديسيون سبيسيال. الوغ دونك كيف ما قلت لكم من لو بروميي نيفو دو فينيسيون اللي هو لامبيسيون غتلقاو طوموبيل فيها با مال دوبسيون. غادي نبداو مثلا بهاد لي جونط الومنيوم 17 بوس. هنا هاد لا فاس افون ديال الكاروت كيف ما ولات تشوفها. غادي نلقاو فيها لي باس دو توا دو سيري. دونك من لو بروميي نيفو دو فينيسيون الكاروت غنلقاو فيها هاد لي باس دو توا. نشوفوا الداخل ديال السياره. الوغ بالنسبه للداخل ديال الكاروك غادي نلقاو هاد لي 4 فيتر الكتريك مع بالنسبه للناس اللي عندهم لي زونفون كاين هاد لو بوطون دو كونداناسيون ديال لي فيتر اريير. الفولون كوير هذا ولفتوه علينا في كاع السيارات ديالنا من لو بروميي نيفو دو فينيسيون. غادي نلقاو لو ديماراج سون كلي، لي كوموندو فولون بالنسبه للتحكم في الهاتف ديالكم ولا في الصوت ديال لا راديو. ريغولاتور دو فيتيس هذا غادي ينفعكم في لوطوروت. غادي نلقاو ان اكران تاكتيل 6.5 بوس، فيه هذا لو ليكتور دو كارت ميموار، فيه لو رادار دو ستاسيونمون اريير انتيغري. دونك اون فوا غادي ديروا مارش اريير غادي نلقاو لو شيما ديال لا فواتور هنايا باش يوريكم الا كانوا دي اوبستاكل. غادي نلقاو فيه هاد لو سمارت لينك. سمارت لينك هو بالنسبه للناس اللي عندهم سامسونج غادي يستعملوا الاندرويد اوتو. بالنسبه للناس اللي عندهم ايفون غادي يستعملوا هاد لو ابل كار بلاي. دونك اون فوا غادي تبرونشي لو تليفون ديالك عندك الانترفاس ديال التليفون وتقدر تستعمل الجي بي اس ديال التليفون، ويز، واتساب وبزاف ديال لي زوطر ابليكاسيون. عندنا اون كليماتيزاسيون. هنا لو ريشارجمون سون فيل دو تليفون، دونك غير تحط الهاتف ديالك في هاد البلاصه هادي تشارجا بلا ما دير الكابل ولا الشارجور ولا شي حاجه. هنا عندنا لا كودوار سنترال، عندنا فيه ان رونجمون دي بورت غوبلي. لا كودوار il est réglable en hauteur et en profondeur، دونك كتقدروا ديروا النيفو اللي عجبكم. بيان سور فران ا مان الكتريك. عندنا دي رونجمون ان بو بارتو، كاين رونجمون هنايا، كاين اون بواط ا غون ريفريجيري c'est-à-dire كتبرد تقدروا ديروا فيها القريعه الماء ولا الاغراض ديالكم كيبقاو باردين. عندنا هنا ان رونجمون بورت لونيت. نفكركم في la motorisation, c'est un 2 litres 143 chevaux avec une boîte de vitesse allemande DSG. Donc la motorisation châssis, la boîte de vitesse كلشي فيها ألماني. بالنسبة للضريبة ديالها 8 ديال الخيل، دونك 1500 درهم ديال الضريبة. نكتشفوا الخلف ديال السيارة. دونك في هاد لا فينيسيون امبيسيون اللي كنذكر سي لو بروميي نيفو دو فينيسيون. غادي نلقاو فيها لا كودوار سنترال اريير مع هاد لا تراباسكي، دونك سي كومونيكون مع لو كوفر. بور لي سيج بيبي عندنا هاد لو سيستيم دو فيكساسيون ايزوفيكس. عندنا اون سورتي ديال لا كليماتيزاسيون مع اون بريز 12 فولت à l'arrière. Bien sûr des rangements من مورا لي سيج وفي لي بورتيير. اكتشفوا معنا الكوفر. دونك سي ان كوفر 521 لتر 521 لتر. غادي نلقاو فيه حتى هو في بريز 12 فولت الا بغيتو ديروا اون غلاسيير ولا شي حاجه. الا بغيتو طيحوا لي سياج هذا سكي بيان في الكاروك كتقدروا طيحوا من هنا من الكوفر. دونك 2 تيير 1 تيير من هاد الجهه نطيح لوط سياج كوم سا كان اوبتيميزي لي سباس ديالي اللور. هانتوما الكاروك من الخلف. دونك كانت هذه لا فينيسيون امبيسيون. يلا معايا نشوفوا لا فينيسيون اديسيون سبيسيال.
من الشكل الخارجي غتكونوا اكتشفتوا ان زايدين فيها هاد لا بوند كرومي. لي باغ دو طوا كاينين فيها ارجونتي. من ناحيه هذاك لو طوا اوفرون سي ان دوبل طوا بانوراميك اوفرون. لي جونت دونك شفنا في لومبيسيون سي دي جونت en aluminium 17 pouces. بالنسبه ليديسيون سبيسيال سي دي جونت 18 pouces. La face avant اللي غادي نلقاو اختلاف سي كو هنا سي دي فار فول ليد مع لي فار اونتي برويار. غادي نحاول نتكلم غير على لي ديفيرونس اللي كاينين بين باش زايده اون فيت ليديسيون سبيسيال باش نو زايده على لا فينيسيون الاولى اللي شفنا اللي هي لومبيسيون. تفضلوا معايا لداخل. الوغ حنا دابا في الداخل ديال لا فينيسيون ايديسيون سبيسيال. الفرق الاول اللي غادي يبان لكم بيان سور هو الفولون. هنا عندنا سي ان فولون كوير سبور دونك كنلقاو فيه هاد لو كوير بيرفوري و تيكون مي بلا من هنايا. لا ديفيرونس الثانيه اللي غادي تكونوا شفتوها سي لا ديمونسيون ديال ليكران تاكتيل. هنا سي ان اكران تاكتيل 8 بوس. الفرق الاخر لا كليم دونك في الاولى سي اون كليم مانويل. هنا غادي نلقاو اون كليم اوتوماتيك بيزون يعني كل واحد يقدر يدير درجه الحراره اللي مناسباه. لا ديفيرونس الثالثه سي لا سيلري. هنا غادي نلقاو اون سيلري اون كوير اي الكونتارا. لو ريغلاج الكتريك ديال لو سياج كوندكتور افيك لا فونكسيون ميموار سيتادير كاين فيه تقدروا تميموريزيو 3 ديال لي بوزيسيون. بالنسبه للناس اللي تيسوقوا لا فواتور بجوج الناس ولا 3 الناس كل واحد كيقدر يميموريزي لا بوزيسيون ديال لو سياج مع لي ريتروفيزور. بالنسبه للاضاءه عندنا لالوماج اوتوماتيك دي فو مع لو ديتيكتور دو بلوي حتى هما اون بلوس في هاد لا فينيسيون ايديسيون سبيسيال. عندنا لي مود دو كوندويت دونك عندنا لو مود سبور مود ايكونوميك مود نورمال وبزاف ديال لي زوتر مود. هنا لي لوميير دامبيونس. عندنا كيف ما سبق ذكرت لو دوبل طوا بانوراميك. دونك بالنسبه للكوفر ديما نفس الكوفر 521 لتر. لافونتاج في ليديسيون سبيسيال سي كو فيها بلا كاميرا دو ريكول زايده بلو رادار دو ستاسيونمون افون و بلي فيتر اريير سور تانتي وحتى بلوفيرتور سون كلي. دونك هاد لوفيرتور سون كلي ما نحتاجش نجبد المفاتيح ديال السياره يكونوا غير في الجيب ديالي نوصل قدام الطوموبيل نحط يدي على لو بواني وغادي تحل ليا لا فواتور. ونفس الشيء في لا فيرميتور يلفي نهبط من لا فواتور نقيس هنايا وتسد لا فواتور. دونك كنتمنى نكون شرحت لكم اكثر هاد لي الكاروك في لي دو فينيسيون ديالها. نعاود نفكركم لي شوروم ديالنا يسون اوفير غدا دونك يوم السبت حنا مفتوحين كنتسناو الزيارات ديالكم من 9:30 صباحا حتى ل 5:30. جيو مرحبا بكم اكتشفوا هاد لي دو كاروك. معكم بدر كنحييكم و بون ويكاند سلام.